ها حتروح. انت اخوي الزود وانا افتخر بيك. ايه. ما دام جاي فاي خلنا نلعب وياك. حدور انت صغير وهاي كبيرة ما يصير. خل نشوف. شو تشوف؟ ما شلون تلعب وياي؟ شوف شوف. يعني ترضى واحد يقتل اخوك كل يوم وياه؟ من اللي قتله؟ ادم. ادم ينبسطك وما تقول لي؟ إيه. شنو هم معتهم مثل هاي؟ والله ما. ادم ينبسطك. إيه. ولا كان اخوك اني من نمشي بالشارع. انوار. هاو. انوار. ايش بهذه؟ شكلت انوار. ولا كتشي دق دق كلها تطيح لدك، شايف نمشي بالشارع، نمشي بالشارع كلها طق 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 كلها تخاف مني. تعال ولك انت خنور هسه علمك الكان فوي والبين شوي والهام بوي والكان دوي، لان كلنا راح اعلمك اياها اليوم. والبار دوي، فهمت شنو؟ لان كل اليوم اعلمك اياها. عافية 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 ايه عافية اخوي. انا انت حتى كذا كذا انت تبع الاخو. ما نقدر. هذا. قال قال. ايدك من تطلع بالشارع شنو؟ كلها صوت طق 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 طق. مثل ما مثل اخوه. يلا حط هذني وتعال وراي، يلا بسرعة بسرعة. ايه. خلنا نسوي سناب احسن لي. بينا لا تندق ابد ادوم وروح، لاعبان وفنك تلاويني، وجهك الازرق خربه من الجروح، انا حيدر وفنك تحاكيني، قادمون يا ادومي. يا شلونك انوار؟ هلا حدوري. اليوم لزمت ادم دقطع حتى بوكسيات وكلات. عافية بطل، هاي اول يوم بالتمرين ايش تسوي؟ شنو خنقته خنق؟ بطل بطل. اخ قصتي. ايش بيك؟ من الكلات. يعني شنو سويت بيه؟ دقطعت لي. طلع دم من عند اخوي؟ ايه. ولك ندق الباب. ما عليك. يريد الفصل. ما عليك، لا تهتم لا تهتم، اخوك موجود. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك عمي؟ عمي. شلون صحتك؟ طيب. الله يعطيك. لا عمي على راسي. عم بس. لا عمي، ايش تردون؟ احنا بخدمتكم، بس. نجيكم وبكم خير تدللون، على راسي خليكم عمي، لا تهتمون، عمي عمي بك خير تدلل. بالسالفة طيب ابوي لحد الآن ما يدري بالسالفة، عمي لو يدري بالسالفة والله خاطر يفصمه فصل. خاطر الله والله بالسالفة. بس افتي بالسالفة. عمي على راسي، احنا بخدمتكم، عمي شو تريد؟ ندري عمي بك خير تدلل. عمي ندري وفتهم السالفة، خاطر الله. عمي احنا خدام صدق كذي بخدمتكم. عمي ما يكون خاطركم الا طيب صدق. يا طيب يا طيب يا خاطر افتهم السالفة. عمي شو تردون؟ احنا خدام. بس افتهم السالفة خاطر الله، افتهم السالفة. عمي والله ابوي ما يدري، لو يدري ابوي فصمه فصل. عمي افتهم السالفة خاطر الله، افتهم السالفة. عمي خدام والله العظيم، لا تهتمون لا تهتمون. والله ربي. عمي بس افتهم السالفة. تفضل عمي. عمي لا تفضل ولا تشرب خاطر الله. افتهم الخاطر الله. جاي صف القلوب بيناتنا وانا خيوه جيران، والله منصب سابع جار. ايه بس ايش تردون؟ دقيقة يا دقيقة الخاطر الله، خليني افهمك السالفة، انت مفتهمها غلط. ابن ادم ضارب ابنكم حيدر. يعني ابنك ادم ضارب حدوري؟ ابن ادم ضارب ابنك حيدر. حتى بوكسيات سيب وكلات. الغرور يا خلي مهلك، ما اشتيش اشوف اخر ظهور لك، اشتي تكون كل حبي مثلي لا قد فتحت الواتس. سيب الغرور يا خلي مهلك، ما اشتيش اشوف اخر ظهور لك.